لو انت مدرس، مدرب، قارئ، منشد، امام، خطيب، مؤذن، استاذ جامعة، اي حاجة، اي وظيفة من اللي بتستخدم فيها صوتك وبتعاني من ان صوتك محشرج، صوتك مبحوح، مش قادر تتكلم، بتبذل مجهود في الكلام، في ألم في الحنجرة دايما، ألم في الحلق، صوتك مغلق، مقفول، ناشف، بتتنحنح كتير، الفيديو ده معمول عشان حضرتك، وإن شاء الله الحلول هنتكلم فيها في الحلقة دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي المشاهدين، أهلا وسهلا بيكم. معاكم أحمد شفيق، مدرب الصوتيات والمقامات. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن المشاكل اللي بتقابل الناس اللي بتستخدم صوتها في شغلها. مفيش أي حد بيستخدم صوته في شغله إلا ومر بمشكلة من المشاكل اللي احنا ذكرناها في أول الحلقة. علشان كده إن شاء الله أنا حابب إن أنا أشارك معاكم النهاردة تجربتي الشخصية ودختي السنين طويلة على دكاترة الأنف والأذن والحنجرة ودكاترة التخاطب وعلى دكاترة الجهاز الهضمي، علشان خاطر صوتي محشرج، صوتي تعبان، مش قادر أمارس أو أدي زي الأول بسبب الحشرجة الكتيرة جدا. فتنويه هام جدا خدوه في الاعتبار. أولا أنا بتكلم عن علم، لأن أنا كيميائي شغال في شركة أدوية أساسا، فده مجال تخصصي ومجال دراستي، ان انا اتكلم عن ادويه او اتكلم عن مواد فعاله او اتكلم عن مرض. ثانيا انا بتكلم عن تجربه شخصيه، عشان ما حدش الانتقادات انا عارف انها هتبقى رهيبه قوي على الفيديو ده، هيقولوا انت ليه بتشخص، ازاي بتوصف علاج. الفيديو ده للناس اللي عايزه تستفيد فقط، لان فعلا مشكله عويصه جدا ان صوتك يكون راس مالك ورايح منك. بداية ايه الاسباب اللي تخلي صوتك محشرج او ايه المشكلات اللي بتواجه الصوت؟ اتكلمنا في الحلقات اللي ظاهرة قدامكم دي، في السلسلة اللي ظاهرة دي، سلسلة مشكلات الصوت وعلاجها، عن ايه الاسباب بالظبط اللي بتؤدي لتعب في الصوت. تقدر ترجع للحلقات دي، هتلاقي اللينك ظاهر فوقي دلوقتي، واللينك موجود برضو تحت الفيديو في الديسكريبشن، تقدر ترجع بالتفصيل. النهاردة انا بتكلم باختصار واخش في العلاج على طول. أسباب مرض الصوت أو بوظان الصوت 3 أسباب: سبب عضوي، يا إما سبب نفسي، يا إما سبب ناتج عن سوء استخدام. السبب الناتج عن سوء استخدام مش هتكلم فيه، السبب النفسي مش هتكلم فيه. النهاردة هتكلم عن السبب العضوي. النفسي وسوء الاستخدام تقدر انك ترجع للحلقات اللي فاتت. انا ما اتكلمتش في علاج العضوي لان بصراحة ما كنتش حابب ان انا احط نفسي في مجازفة واتكلم عن ادوية او اتكلم عن امراض واوصف علاج، لكن انا قبلت التحدي وهتكلم في ادوية وهتكلم في امراض، وكل ثقة في الله عز وجل وفيكم انكم عارفين ومقدرين كويس انا بقول كده ليه. انا حريص عليكم اولا وعلى الناس اللي بتعاني من مشكلات في صوتها. زي ما احنا متعودين ان احنا بنتكلم بالعلم والعقل والمنطق والاقناع. انا دلوقتي حنجرتي وجعاني، السبب ممكن يكون حاجة من 3: يا اما السبب التهاب في الجيوب الانفية، او السبب في التهاب في الجهاز الهضمي والمريء، يا اما التهاب في الحنجرة نفسها. معقول التعب ممكن يكون فوق الحنجرة او تحت الحنجرة؟ طب الحنجرة نفسها ماشي. لا يا فندم، دلوقتي مشاكل الجهاز الهضمي بتأثر على الحنجرة، مشاكل الأنف والأذن بتأثر على الحنجرة، ثالثا الحنجرة نفسها تعبانة. الحاجة المشتركة بين ال3 إن ال3 التهاب أو احتقان. فسعادة الباشا أول ما يحس بألم في حلقه أو ألم في حنجرته يعمل إيه؟ يجري على الصيدلية يقول له هات لي استحلاب زي ستريبسلز او لاريبرو او تانتم، يقول له انا عايز استحلاب علشان زوري وجعني، حنجرتي وجعاني، يضرب حبايه الستريبسلز من هنا ويقول لك انا بقيت تمام. الكلام ده مش منطقي. ليه؟ لان الحنجره جزء من الجهاز التنفسي، فاول ما حضرتك بتاخد حبايه الاستحلاب مجرى التنفس بيتسد عن طريق لسان المزمار علشان تبلع ريقك وينزل في البلعوم وينزل على المعده. فاصلا انت بتاخد الستريبسلز عشان ينزل على الحنجره والاحبال الصوتيه. ده مفهوم خاطئ. الحنجره والاحبال الصوتيه موجوده في الجهاز التنفسي، لو في اي نقطه ميه نزلت في الجهاز التنفسي هتشرق، مش هتطيق نفسك، هتقعد تكح. فانت بتاخد الستريبسلز والحاجات دي لما يكون عندك التهاب في الحلق، في الحلق نفسه قبل ما تروح للسان المزمار، في الفم والحلق.
هيبقى مطهر معاك زي الفل. انما الحنجره نفسها، انت عايز حاجه تعدي على الحنجره نفسها، مفيش طريقه تعالج لك الحنجره او الاحبال الصوتيه موضعيا الا الاستنشاق عن طريق الفم، الا الاستنشاق عن طريق الفم. بس احنا الاول بنتكلم في نقطه الاستحلابات يا جماعه. لو الالتهاب في الحنجره نفسها يبقى الاستحلاب ملوش لازمه. حشرجه صوت، بحه صوت، الاستحلاب ملوش لازمه. اتفقنا؟ وكله بالمنطق وبالعلم. هو العلم بيقول ايه؟ ان اصلا حبايه الاستحلاب دي مش هتعدي على الحنجره في شيء، اخرها الحلق، بعد كده هتنزل على المعده. طب الحل هتصرف ازاي؟ تجربتي الشخصيه، جيت في يوم من الايام كنت تعبان وحنجرتي وجعاني وصوتي محشرج، رحت كشفت عند دكتور انف واذن وحنجره، قال لي الالتهاب عندك في الجيوب الانفيه شديد جدا، هو ده اللي مأثر على حنجرتك. يعني الحنجره سليمه يا دكتور؟ الحنجره سليمه. ايه السبب او المشكله؟ السبب الرئيسي موجود في الجيوب الانفيه. طب والعلاج؟ الروشته اللي كتبها لي كانت كالاتي: كتب لي مضاد حيوي اسمه ازروليد لمده 3 ايام كل يوم الصبح، وكتب لي دواء اسمه كلاريناز لمده اسبوع، قرص صباحا وقرص مساء. لو ما لقيتش كلاريناز هتلاقي ديكونجيس ال، ده البديل بتاعه اسمه ديكونجيس ال، صباحا ومساء لمدة اسبوع. وكتب لي نوعين 2 قطرات، اوكسيميت وابيكسيدون، بخلطهم على بعض واستخدمهم لمدة اسبوع. ده لعلاج الجيوب الانفية في اول اسبوع. طيب انا خلاص الالتهاب خف شوية والدنيا اتظبطت، ببدأ اخد انواع علاج تانية. باخد ايه؟ باخد بخاخة اسمها كورتيكوسترويد، يعني كورتيزون موضعي، زي تيكانيز، فلوكسانيز، افاميز. المجموعة دي كلها بختين 2، بختين هنا وبختين هنا قبل النوم كل يوم. يعني في كل فصول او مواسم انتقال حبوب اللقاح، يعني مثلا من اول شهر 3 و4 و5، شهر 9 و10 و11، المواسم اللي هي تبدل الجو وانتقال حبوب اللقاح في الهواء، ده بيبقى دي مواسم الحساسية. الناس حرفيا اللي عنده جيوب أنفية بيتدمر، والالتهاب لما بيبقى شديد بينزل على الحنجرة وبيأثر على الحنجرة واحنا ما نعرفش. فبناخد التيكانيز او فلوكسانيز او افاميز، وبناخد معاه فاستل 120 او فيكسون او تلفاست 120 برضو، دي كلها مضادات حساسية. حباية واحدة كل يوم بالليل. طيب يا جماعة بأكد تاني، دي تجربتي الشخصية والروشتة اللي انكتبت لي، ما كانش عندي أمراض تانية غير ده. طبيب معالج هو اللي شخصني وادالي العلاج ده، فالطبيب المعالج هو اللي بيشخص. أنا بتكلم في حالة واحدة، لو انت حالتك زي حالتي، انت متأكد انها جيوب أنفية والدكتور مشخصك جيوب أنفية بالفعل، هي اللي مبوظه لك الدنيا، تاخد العلاج اللي انا كتبته ده، في حين انك ما بتعانيش من اي امراض ضغط وسكر قلب، ما بتاخدش اي ادوية لحاجة تانية. تمام؟ انا بفيد الغالبيه من الناس اللي هي صحتهم كويسه والحته دي بس هي اللي بايظه عندهم، فتقدر انك ترجع لكده. الطبيب المعالج هو اللي يكشف عليك. لو عندك اي مشاكل تانية صحيه تقدر ترجع للطبيب المعالج، وهو من باب العلم بالشيء. انت عرفت ان ده ممكن يكون سبب في ان صوتك يكون تعبان، توجه لاقرب طبيب انف واذن وحنجره وخليه يبص لك على جيوبك الانفيه سليمه ولا مش سليمه. تاني مره صوتي تعب فيها، رحت للدكتور، كشفت على حنجرتي: يا دكتور حنجرتي بايظه وتعبانه ومحشرجه وراحه في 60 داهيه، وانا مش عارف اشتغل ونفسيتي وحشه، صوتي رايح وجيوبي الانفيه سليمه. قال لي: يا حبيبي روح لدكتور جهاز هضمي، انا شاكك ان عندك ارتجاع في المريء. رحت لدكتور جهاز هضمي، قال لي فعلا عندك ارتجاع في المريء، تتعالج منه. ارتجاع في المريء يعني ايه؟ زياده الحمض بتاع المعده وصعوده بالليل في المريء وبيوصل لحد الحنجره، بيسبب لها التهابات بشعه وحرقان وحموضه، بتقوم تلاقي حنجرتك متدمره. فده سبب خفي مش شائع للناس، انها او حنجرته وجعيه يبقى زوري بس اللي وجعني، لا، السبب ممكن يكون فوق ممكن يكون تحت. ارتجاع المريء ده الدكتور كتب لي ايه فيه؟ كتب لي بيرلوك او بنتوبرازول 40 او بنتولوك او كونترولوك، ايا كان اللي انت المتوفر عندك فيهم، قرص واحد قبل النوم. بدأ يقلل، ده بيشتغل ده مجموعة اسمها مجموعة البروتون بامب انهبيتورز، وده اللي بيقلل الحمض المعدي بالليل، فبيخلي الحمض ما يرجعش في المريء ويأذي الأحبال الصوتية. مشيت على البنتوبرازول 40، لقيت الدنيا بقت كويسة جدا وحنجرتي بدأت تتعافى وبقيت كويس وزي الفل. التجربة الثالثة ليا مع صوتي ومع الحشرجة، ان صوتي كان تعبان جدا
وجيوبي الانفيه سليمه ومفيش ارتجاع في المريء وانا محافظ جدا في الاكل وفي النوم وكله تمام، ومع ذلك اصبت بيه تعب في الحنجره وحشرجه وبحه وكل المشاكل اللي اتكلمنا فيها في اول الحلقه. رحت للدكتور بتاع الحنجره، بص على حنجرتي قال لي اللي عندك دي اسمها حشرجه وظيفيه، يعني التعب في الحنجره نفسها، عندك احتقان في الحنجره. طب وده عباره عن ايه يا دكتور؟ قال لي ان الجزء الخلفي من الحنجره ملتهب ومتورم، يعني محتقن، وغضاريف الحنجره ملتهبه، والاحبال الصوتيه نفسها بدل ما هي ملساء كده عامله زي سنون المنشار متطرمه. يعني بص للصوره اللي فوق دي معايا كده، المفروض ان الاحبال الصوتيه تكون عدله كده، وبص للصوره اللي تحت بقت عامله ازاي بعد الاحتقان. ده رسم توضيحي طبعا علشان يورينا ايه اللي بيحصل في الحنجره لما يكون عندك التهاب في الحنجره او التهاب في الاحبال الصوتيه ومصاب بالحشرجه الوظيفيه. يعني ده اسوأ انواع الالتهاب، ان الحنجره نفسها اللي تكون ملتهبه. في الحاله اللي زي دي الدكتور وصف لي ايه؟ اولا حالتي كانت صعبه جدا، يعني كانت حالتي بنسميها في كمصطلح طبي سيفير، يعني شديده. في الحالات السيفير قوي دي بناخد لازم حقنه ديكساميثازون كورتيزون وحقنه مضاد حيوي اسمه زوراكسون او اي حاجه من المجموعه دي، ديكساميثازون وزوراكسون، حقنه ديكساميثازون وحقنه زوراكسون في يوم واحد، ماكسيمم خالص او اقصاها خالص يومين 2 ورا بعض لو الموضوع عندك شديد جدا. يعني حقنه ديكساميثازون لوحدها وحقنه زوراكسون لوحدها، ما تخلطهمش على بعض، تاخدهم النهارده وتاخدهم بكره، النهارده بالليل مثلا، بكره لقيت نفسك اتحسنت كانت يبقى تمام ما تاخدش التانيين، لقيت نفسك ما اتحسنتش بتاخد التانيين. مع ايه؟ بالاضافه لايه؟ بالاضافه للفنترن اقراص. ده شكل العلبه عشان تعرف انا فعلا انا بتعالج الفتره دي بنفس الروشته دي. الفنترن اقراص، سبترين اقراص، شكل العلبه اهوت، فابوزول استنشاق، ده شكل العلبه برضو، وهحاول انزل لكم هنا برضو اشكال العلب عشان تبقى واضحه بشكل اوضح. الفنترن اقراص قبل الاكل بنص ساعه 3 مرات يوميا. السبترين اقراص مرتين 2 في اليوم صباحا ومساء. فابوزول 3 مرات في اليوم استنشاق من الفم وبتخرج الهواء من الانف، وهنشوف دلوقتي في الفيديو ازاي استخدم الفابوزول ده عمليا. دي في الحالات السيفير قوي، يعني خلاص الدنيا مغشلقه معاك خالص، مش قادر تنطق، صوتك رايح حرفيا بمعنى الكلمه، مش قادر تطلع كلام. طب لو الدنيا معاك خفيفه شويه، لو الدنيا معاك سليمه شويه، يعني ايه، في حشرجه وفي بحه وفي كل حاجه بس بتتكلم بتنطق، في الم بس بتتكلم وبتنطق، بتبدأ في الحالة دي انك تاخد ال3 حاجات دول بس، الفابوزول والالفنترن والسبترين. بتمشي على دول بس من غير ديكساميثازون ومن غير المضاد الحيوي، بتمشي على دول بنفس الجرعات اللي احنا ذكرناها. في خلال ان شاء الله اسبوع هيكون صوتك زي الفل، ممتاز، مفهوش اي حاجة، مع الحفاظ طبعا على العناية بالصوت. ترجع لسلسلة العناية بالصوت وتشوف ايه الاحتياطات اللي تحافظ عليها جنب النصايح الدوائية دي. تعالوا نشوف ازاي نستخدم الفابوزول استنشاق، لان الناس كتيره جدا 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 عماله تبعت لي من كل انحاء العالم ازاي نستخدم الفابوزول اللي انت ذكرته او الاستنشاق اللي انت ذكرته. الفابوزول ده بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على زيت النعناع، بيحتوي على زيت اليوكاليبتوس، بيحتوي على الكمفر، بيحتوي على صبغه الجاوي، ودي اهم حاجه في الفابوزول. صبغه الجاوي دي هي اللي بتعالج التهابات الاحبال الصوتيه. تعالوا نشوف في الفيديو ده ازاي نستخدم الفابوزول. الادوات المستخدمه علشان نستخدم الاستنشاق الفابوزول: ميه عاديه، فابوزول من الصيدليه، دي العلبه ودي الازازه اللي نستخدمها، كبريت، كنكه مش هتكون بتستخدمها تاني لان الفابوزول بيطلع رواسب، بيبوظ الدنيا من جوه، بيبوظ الكنكه من جوه ومن بره، فلو انت استخدمت اكتر من كنكه هيبوظهم. فانا استخدمت كنكه الفابوزول بتاعتي علشان خاطر ماما ما تجريش ورايا بالشبشب. وهتستخدم طبعا، هتحتاج انك اي موقد لهب. طبعا انا بستخدم دايما البوتاجاز،
بقف قدام البوتاجاز واحط عليه الكنكه، لكن انا ظروف العمليه اللي انا عاملها ما بقدرش ان انا اقف على البوتاجاز، فانا عايز اصور بقى، لان انا لو استنيت اخف انا لسه قدامي سنه على بال ما اقف على رجلي تاني. دلوقتي هنشوف طريقه الاستخدام. اول حاجه هنعملها هنولع البوتاجاز الصغير ده. طبعا انا بعملها في المطبخ كل يوم وانا تعبان، لكن شايفين رجلي عامله ازاي، مش هقدر طبعا اصور قدام المطبخ، استعنت بالبوتاجاز الصغير ده، مريح جدا بصراحه. بس طبعا لازم تبقى متبع خطوات الامان والحيطه والحذر. ولعت البوتاجاز، حط الكنكه، هحط لحد هنا ميه، يعني لحد هنا مش كتير لان الفابوزول بيفور. انا عملت الفيديو مخصوص عشان شويه الحاجات اللي هي التريكات اللي في الاستخدام، ومن الواضح ان هو هيطول معانا شويه، كل شويه بيجي لنا حشرجه في الصوت وبحه في الصوت، فلازم ان احنا نشوف التريكات دي. حطيت ميه لحد هنا تقريبا علشان بيفور زي ما قلت لكم. قبل ما تغلي بشويه، يعني اول ما تبدا تسمع لها صوت كده وخلاص هتغلي، نرج ازازه الفابوزول كويس ونحط نص غطا اهوت، مش عارف شايفين ولا لا، نص الغطا، وتفضيه كده. هتلاقي الميه بقى لونها اصفر. تقفل وتبدا انك تعمل كده، تعمل ايدك بالشكل ده حوالين مناخيرك وبقك، مش عارف شايفين ولا لا، وبعدين تاخد النفس من بقك، طلع من مناخيرك، تاخد من بقك، طلع من مناخيرك. بيحرق شويه في الزور وبيحرق شويه في المناخير. اي التهابات في الحلق وفي الحنجره، في القصبه الهوائيه، في الشعب الهوائيه، الفابوزول بيخففها. نتائجه هايله جدا وممتازه ما شاء الله. لو انت لابس نظاره اقلعها عشان ما تشبرش. تاخد بقك كده وتطلع مناخيرك بالشكل ده لمده قد ايه؟ 10 دقايق، ربع ساعه، 3 مرات في اليوم. تستنشق انا حاسس دلوقتي ان الحته دي متخدره او فيها لسعه كده او حرقان خفيف، بس منعش، يعني لذيذ اكنك واكل نعناع. تاخد نفس عميق من بقك، طلعه من مناخيرك. طب ليه احنا بنعمل كده والبوتاجاز شغال؟ يعني ما بنغليش الميه ونحط ليه ونشم البخار بس كده؟ لان هي هتقعد تبخر معاك مثلا دقيقتين 3، بعد كده مش هتطلع بخار كافي انه يوصل لحنجرتك او انه يغذي حنجرتك الوقت المطلوب. فعلشان كده افضل طريقه انك تكون مهدي النار على الاخر. لو عليت النار هيفور، تكون مهدي النار على الاخر. ودي كانت طريقه استخدام مستحضر الفابوزول. الفابوزول لو انت حابب تستخدمه كوقايه، او لو انت حسيت بدايات حشرجه تستخدمه لوحده، الموضوع مش هيتطور معاك، مش هتحتاج تاخد اي قراص او اي دواء مع الفابوزول لوحده في بدايات الارهاق او الاجهاد او المرض. تقدر تستخدم فابوزول لوحده، هيبقى كويس جدا معاك، لان الفابوزول انت بتستنشق كده، بيعدي من القصبه الهوائيه، بيعدي على الحنجره وعلى الاحبال الصوتيه، بيقابل الاحبال الصوتيه لو في التهاب بيزيله وبيعقم وبيطهر وبيعالج الالتهاب. كده استعرضنا بفضل الله 3 احتمالات لبحة الصوت والحنجره والحشرجه والتهابات الاحبال الصوتيه اللي اي حد بيمر بيهم ولازم يمر بيهم. استعرضناهم من واقع خبره، مش من واقع كلام وخلاص، استعرضناهم طبيا. نصيحتي لحضرتك لو انت بتعاني من اي امراض غير ده او بتاخد ادويه تانية غير ده، ما تاخدش الادويه دي خالص، استنى الحلقه الجايه، خد الوصفات الطبيعيه. انما لو انت حالتك زي حالتي والدكتور مشخصك قبل كده ان عندك التهابات في الاحبال الصوتيه
او مشخصك ان عندك التهابات في الحنجره او مشخصك انك عندك ارتجاع في المريء، تقدر تستعين بالادويه اللي انا ذكرتها لحضرتك دلوقتي. انا بعرض تجربه شخصيه، باكد تاني مش بتطاول على اطباء في تشخيصهم ولا اي حاجه لا سمح الله، لكن انا بستعرض تجربه شخصيه الغير ممكن يستفيد منها. طيب لو انا مش عايز اخد ادويه خالص طبيه او ادويه كيميائيه، استنانا الحلقه الجايه ان شاء الله هنستعرض الوصفات الطبيعيه اللي بتستخدم للوقايه وللعلاج في حالات حشرجه الصوت وبحه الصوت. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ادعمنا بالاشتراك في القناه وفعل زر الجرس. الفتره الجايه هتكون حافله بالفيديوهات المفيده جدا والمهمه جدا ان شاء الله، وارجو انكم تكونوا استفدتم معايا في الفيديو ده. معلومات زي دي مهمه جدا لاي حد بيستخدم صوته، فما تبخلش انك تبعتها لاصحابك. شكرا لكم واستنونا الفيديو الجاي في الوصفات الطبيعيه، وكان معكم احمد شفيق.